الله عليه وسلم صلوات الله عليه وسلم أشرق البدر علينا يا الله يا محمد صلى الله على محمد صلوات الله عليه وسلم مثل حبك ما رأينا يا الله من عراقين والشام صلى الله على محمد صلوات الله عليه وسلم مرحبا ربي فاجعل الهدى معنا يا الله ما يكاد من حساب صلى الله على محمد صلوات الله عليه وسلم مرحبا والصلاة على أحمد الله المصلى بالقمر مرحبا صلى الله على محمد صلوات الله عليه وسلم وروية صلى الله عليه من كان نظيمه صلى الله عليه وسلم اللهم صل وسلم وبارك عليه. تقبل النبي صلى الله عليه وسلم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نحمدك اللهم يا من أعوذ تركا وبها بطلب الأنكحة معبود وحل لنا من الحرائر حقا بنفس آيات القرآن ومن إيمان ما ملكت أيدينا من عطايا سريع وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة تلقنا بها تنتهي وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المبعوث إلى كافة الكرام عربية والأعجمية صلى الله عليه وعلى آله خصوصا للمهاجرة والطائفة الأنصار أما بعد إن الله تبارك وتعالى أحل النكاح وشوقنا إليه وحرم السفاح قال تعالى وأنكحوا الأيام منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم إن يكونوا فقراء يغنيهم من فضله والله أكبر. قال تعالى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء. وقال تعالى يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به قال رسوله يا معشر الشباب من استطاع منكم الباء فليتزوج فانه اقل للبصر فتنسى. قال رسوله تناكحوا تناسلوا فاني اباهلكم يوم القيامه. قال رسول صلى الله عليه وسلم من احب فطرته وليتسنى بسنتي ومن سنة النكاح وعليكم بالمعروف والإحسان والعدم من الطلاق فقد قال عليه الصلاة والسلام أبغض الحلال إلى الله الطلاق هذا فاستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات فاستغفروا فيا فوز المستغفرين ويا نجاة التائبين نقول جميعا نستغفر الله. Haruna bin Juma
nitakuonyesha kama alivyoamuru Subhanahu wa Ta'ala kushikamana kwa wema na kuacha kusema. Haruna bin Juma, nitakuonyesha Shamsa binti Abdallah kwa mahali laki 8 kwa ajili yake kwenye Naam, nitakubali kumuoa Shamsa binti Abdallah kwa mahali laki 8 kwa ajili yake mwenyewe. Haruna bin Juma inakuonyesha Shamsa binti Abdallah kwa mahali Harun bin Juma nimekuonesha Shamsa binti Abdallah kwa mahali laki 8 kwa ajili yake Iblisi. Naam, nimekubali kumuoa Shamsa binti Abdallah kwa mahali laki 8 kwa ajili yake mwenyewe. Nimekuonesha kwa ajili yake, sema nimemuoa. Fatiha. Amin. آمين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وادخل جنة على الأبرار يا عزيز يا غفار برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. السلام عليكم. Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwafikisha kuweza jambo hili kwa salama ameta. Bwana harusi leo umeoa wewe huyu binti alikuwa chini ya wazazi wake, lakini kuanzia leo hii dhima hii imevuka kwa wazazi hawa, imekuwa ni juu yako. Yote yale ambayo kwamba inasaidia kupewa mwanamke ni wajibu wako kuyatekeleza, kuishi naye kwa wema, na ikibidi kuachana kwa kisani vile vile. Mwanamke ana mambo yake na wewe una mambo ya haki yako, na mke ana haki zake. Hatuwezi kusema wewe ni alimu kutokana na msafara huu wa wanachuoni. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu ajalie na wao watakuelekeza vizuri. Wanawake wanapungufu kwa sababu kwanza mwanamke yeye mapungufu yake anatokamana na sisi wanaume. Mwanamke ametoka katika ubavu wa Nabii Adam alayhi salam, na kwa tabia ya ubavu umepinda, lakini ukitaka kumnyosha kwa nguvu, ukiwacha vile vile hautaacha kwa mpinda. Istaufu binisai khaira, istaufu binisai khaira, kufikieni kukaa na wema na wanawake.